يا ولد ساعدني، ساعدني عافية. قلت لك جدي. شوف هذا اللي تبسز شلون يضرب الرجال. انت ما تستحي، ما عندك اطفال. بابا انتوا شبيكم؟ هذا فد واحد كلاوتشي، لا يخدعكم وتصيرون قشامر. انا كلاوتشي، شوف شو يحكون. انا كلاوتشي، انا كلاوتشي، انا كلاوتشي. تعال عمي، تعال. تفضل عمي. الله يوفقكم. تفضل يا عمي، تفضل. اشرب شاي، اشرب شايك لا يبرد. الف عافية. اشرب اشرب، شاميتك تبرد. خلي نروح نجيب هذا ونشوف ليش سوى هيك ويا. قوم. هاك هاك هاك. 2-1. اوه جبت كلمة. من رخصتكم عوف اللعبة شوية، من رخصتك عندنا موضوع انفراد. استريح اخوي، احنا اليوم نريد نحل القضية، نشوف شنو سبب المشكلة بينك وبينه وليش متضاربين. ما احبه. ما تحبه؟ ما احبه. زين ليش ضربك؟ ليش؟ شنو السبب؟ ليه ضربته؟ هو اللي ضربك. عمي هو ضربني، يعني ما عيب ترى هذا التصرف. ما يصير، انت شلون تضربه؟ يلا هو تفضل ضربني اطلع. عمي. يلا هو ضربني. يلا تفضل اطلع برا. يلا اطلع برا. يلا. برا.